اسمي عبد الله عبد الرحمن آل برشيد من مملكة البحرين، عمري 14 سنة. أنا اليوم جاي مع أبوي، هو صديق أبوي. تربيت بعائلة فنية، عمامي وأبوي سووا فرقة. من يوم كان عمري 6 سنوات كان أبوي يوديني معاه المجالس. تأثرت في المجالس لأن أبوي كان يعزف طار، فأنا حبيت ذي الشيء وتعلمته. اليوم رح تعزف لنا على التار على المسرح؟ اي نعم. وتغني؟ ايه، أنا مستانس لأن أنا بقدم فن خليجي حق الوطن العربي. قد ايه فخورين فيه؟ فخورين فيه، الله يوفقه ييسر أموره يعني. الأغنية اللي بغنيها على المسرح هي يمونيتي. أنا اختريتها لأن حبيت ذي الأغنية ولأن هي بعزف التراث. أنا إن شاء الله أول ما أركب على المسرح وأغني وإن شاء الله المدربين يلتفتون لي. شلون بدأت المايك؟ يا رب. يلا بالتوفيق. يلا يا بطل. 1 2 3 4